فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إنه كان توابا. إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لله تكبير لله تكبير ما شاء الله. اللهم ارزقنا لنسبح بكرة وأصيلا. فسبح بحمد ربك واستغفره
إنه كان توابا